انا بقول لكم بحذركم من امي. امي ما بتمسكش مسدس ولا مدفع آلي، لا تمسكش حاجه. امي بتمسك القرآن. اللي انتوا ما تعرفوش يا جهله يا مدعي الاسلام، ان اللي انت بعت لها الجواب ده ايها البغل، هي كل شهر بتختم القرآن قراءة شهريا. بقالها بالظبط حوالي من 30 سنة بتختم القرآن كل شهر. 2، هي عندها أوراد كده، كان جدها الله يرحمه بيقعد يقرأ في الورد، فهي عندها الأوراد دي، بتقرأ هذه الأوراد يوميا، وبتصلي صلاة اسمها الضحى. انت بتصليها لا ولا تعرفها ولا بتصليها؟ هي بتصليها بقى. فخلي بالك، لو نتشتك دعوتين الله في سماه ما هتشوف ساعة خير. عرفت بقى اتقوا شرها في ايه؟ ان هي بتدعي. بعد كده يا اخويا انت اهو يا اللي بتهددوها بتبعتوا لها جوابات عن ان انتوا هتموتوني وهتقتلوني، هي بتنفق في سبيل الله من مالها الخاص، مش من اموال التمويلات. مش جاي لها فلوس من قطر ومن الجماعه اللي عاملين اخوان في الكويت والكلام ده، ولا بتغسل اموال في بلاد بحر الكاريبي ولا الكلام ده. من اموال اللي 70% منها ضاع ايام الثوره، واحنا فرحانين بالثوره، ثوره يوليو. بتنفق بيمينها ما لا تعلمه او ما لا يعلمه يسارها.